Donc parmi les résultats, on a fait 9 حروف 9 lettres. R, مثلا exemple هنا c'est RWX R-R-R. وقبلهم هما باش تلقاو تيغي. وقت قلت لكم كان تيغي معناها il s'agit d'un fichier. كاين باش تلقاو lettre D petit d معناها راهو directory. نجمو تلقاو L petit l معناها راهو link. ما فماش كان تيغي 6 وكان petit d. Mais les plus utilisés ou les plus تلقاوهم c'est tiret 6 pour dire qu'il s'agit d'un fichier et la lettre D pour dire que c'est un directory, c'est un répertoire. نجيو les lettres اللي من بعد. Donc الثاني R, W, X, c'est les droits de read, lecture, W, write, X, execute. Lecture, écriture et exécution. الثلاثة الأولانيين يهموا شكون؟ يهموا اليوزر. الثلاثة الثانيين يهموا الجروب. الثلاثة الثالثين يهموا الأذرز. اليوزر هو البروبريتير du fichier, celui qui a créé le fichier. Le groupe هو le groupe primaire نتاع اليوزر. حكينا قبل أكثر من مرة قلنا راهو كل utilisateur doit appartenir à un groupe primaire. الأذرز هما n'importe quel utilisateur اللي هو le propriétaire. Ou il appartient au groupe primaire du propriétaire du fichier. Donc, on a 3 groupes qui ont le droit d'accéder au fichier selon différentes autorisations, selon différents droits d'accès. On a propriétaire, la lettre U, le petit G, le groupe primaire, le petit O, l'others, autre. Quand on a le droit de la lettre, quand on a le droit de -6, quand on a RWX, الأولانيين معناها راهو البروبريتير read write execute. كان عندنا مثلا الجروب عنده كان الريد هكا باش تلقاو الار. الرايت ما عندوش دونك تيري 6. الاكزيكيوت ما عندوش دونك تيري 6. كان الاذرز باغ اكزومبل عندهم كان الاكس هكا باش تلقاو تيري 6 في بلاصه الار تيري 6 في بلاصه الدبليو باش تلقاو الاكس. معناها كان لقيتو اللتر معناها راهو عندي الدغوا هذاك. كان لقيتو تيري 6 راهو ما عندناش الدغوا هذاك. هذوما لي دروا ستاندار اللي الناس الكل نعرفهم ديجا حتى من الويندوز نعرفوا read write execute. Comment attribuer توا les droits هذوما؟ C'est en utilisant la commande changement de droit d'accès, la commande chmod. Change, c'est pour modifier les droits d'accès du fichier. الحاجة الأولانية اللي باش نلقاوها بعد chmod هو لشكون باش نعطي les droits d'accès. Donc, le premier groupe de lettres précise la population concernée par le changement d'autorisation. Il y a un user donc le E, il y a un groupe donc G, il y a un others donc le O, il y a une combinaison. مثلا نحب نزيد أنا ال R لل U و G donc تلقاو UG, UO, GO وإلا نحب نزيد للثلاثة donc UGO. يا باش نزيد يا باش ننقص donc عندنا البلوس وعندنا الموان ونجمو نلقاو égal تنقشوفوها في التي بي. يا باش نلقاو بلوس moins égal. Le groupe الثالث نتاع les lettres donc هو le second groupe plutôt le deuxième groupe de lettres هو les droits à accorder ou bien à retirer. معناها كان نكتب أنا chmod U plus RW معناها نحب نزيد لليوزر le droit de read et de write. كان نكتب chmod GO moins WX معناها نحب نحي droit de write et d'execute من الجروب والothers. آخر حاجة هو اسم الفيشي متاعك اللي باش تبدلوا لي droit d'accès. الفرق اللي ما بين تشوفوه أكثر في التي بي ما بين le plus و le moins و l'égal. le plus و le moins معناها نجم يكون عندي أنا droit d'accès قبل باش نزيد عليه وإلا باش ننقص منه. اللي موجود قبل ما يتبدلش. Par contre, égal, exactement égal, il écrase les droits d'accès القدم يعطيك exactement اللي عطيته انت وقتها. تقولوا انت égal, c'est exactement égal les droits d'accès هذوكم. دونك ما يهموش في الدروا d'accès القدم يعطيك اللي عطيته انت بعد l'égal. Le plus ou le moins c'est زيادة يا باش تزيد عليهم القدم يا باش تنقص منهم. هذيك هي الديفيرونس. هذه chmod تستعمل les lettres فيها للبوبولاسيون plus ou moins égal. وشنو هما لي دروا نتاعنا كيف لي دروا كيما في البوبولاسيون يا باش تزيد الريد هكا دونك ار هكا يا دبليو هكا يا اكس هكا يا كومبينيزون دي دو 2 ولا دو 3 ريد رايت ريد اكزيكيوت رايت اكزيكيوت ريد رايت اكزيكيوت. نجمو نستعملوا لي لتر كيما نجمو نستعملوا دي شيفر.
الشيفر دونك كيما هوني سي اش هذايا سي اش مود بالشيفر كيما الايجال ما يهموش في القديم يعطيك اكزاكتومون الدروا اللي عطيتولو انت بعد السي اش مود دونك سي اش مود 6 2 1 nom de fichier يعني عندنا ch mode 700 nom de fichier ch mode 754 nom de fichier كيفاش يخدم هذا شوفوا اكزامبل الأولانية قلنا ch mode 621 nom du fichier ما عادش قاعدين تشوفوا في التابلو نورمالمون ch mode 621 نقولوا اسم الفيشي متاعنا f1 السيس الأولانية هذه نكتبوها اون بينير اللي هي قداش 1 1 0 هذه 2 à la puissance 0 هذه 2 à la puissance 1 هذه 2 à la puissance 2 donc 4 plus 2 c'est 6 هذه 6 2 نكتبوها اون بينير اللي هي 0 1 0 2 à la puissance 0 2 à la puissance 1 2 à la puissance 2 الآن الأخرانية هذه نكتبوها en binaire 0 0 1 معناها 2 à la puissance 0 2 à la puissance 1 2 à la puissance 2 donc ناخذوا les autorisations اللي بعد ch mode ونكتبوهم en binaire كل شيفر وحده السيس نكتبها وحدها en binaire الدو نكتبها وحدها en binaire والان نكتبها وحدها en binaire معناها l'exposant هنا علاش نقول وحدها l'exposant هذا سي 2 0 2 1 2 2 كي نمشي باش نكتب الدو ما نكملش نقولوا 2 à la puissance 3 نعاود 2 à la puissance 0 2 à la puissance 1 2 à la puissance 2 وكيف كيف الستة 2 à la puissance 0 2 à la puissance 1 et 2 à la puissance 2 اش معناها هذو معناها نبدا هذوما لي دروا داكسي الأولاني اللي هما متاع اليوزر الستة تهم اليوزر الدو الثانية تهم الجروب والأخرانية تهم الأذرز 1 1 0 معناها ريد رايت 0 معناها ما عنديش تيغي 6 الجروب 0 تيغي 6 الان في بلاصة الرايت والزيرو في بلاصة الإكزيكيوت ما عنديش 0 0 ما عنديش رايت ريد ما عنديش رايت عندي إكزيكيوت دونك السوفي تحفظوا لوردر من اليسار وحنا ماشيين لليمين الثلاثة الأولانيين اللي عرضوكم يهموا لي دروا نتاع اليوزر الثلاثة الثانيين اللي يهموا الجروب الثلاثة الأخرين يهموا الأذرز وفي كل جروب عندي read write execute read write execute read write execute دونك نقولوا ch mode 621 f1 معناها الفيشي 1 نحب نعطيه لي دروا read write لليوزر write للجروب execute للأذرز c'est comme ça que ça fonctionne كيف كيف دونك لي زيكزامبل الاخرين كان فهمنا ليكزامبل هذايا صاي كله كي بعضه يولي دونك هنا كيما شفتوا لي زوتوريزاسيون نجمو نعطيوهم سوا باللي لتر ch mode ugo etc plus ou moins égal read write execute sinon باللي شيفر مثلا نكملوا ليكزامبل اللي من بعد ثم ch mode 700 فيشي ch mode 700 F1 7 1 1 1 3 0 0 الثانية 3 0 دونك هذوما ظاهرين كلهم تيغي 6 وهذوما عندي لي دوا دونك نحبو نعطيو للاف 1 ريد رايت اكزيكيوت لليوزر حتى شيء للجروب حتى شيء للاذرز به هذايا كيفاش نجمو نبدلو لي دروا داكسي معناها عندي انا ان فيشي عنده ديجا دي دروا داكسي يا باش نزيدهم بالبلوس والموا يا باش نقول اكزاكتومون ايغال والا باش نبدلهم باللي شيفر كيما هكا سينو طون نرجع لهذه اخر بوس اللي فيها شيفر اخر زايد على اليسار تنشوفوا بور لو مومون راح نعرفوا 3 شيفر
الاولاني لليوزر، الثاني للجروب، والثالث للادرس. نجيو توا انا قلت سي اش مود بور موديفي دي دروا داكسي موجودين ديجا منين جاو. معناها باغ ديفو انا لورسكو جو كري ان فيشي ولا ان ريبرتوار ديجا جربتو نتوما، عملتو بالتاتش، عملتو ميك دير من اول من اللي بدينا. وكي تعملوا ال اس ام ال، رغم اللي نتوما ما خدمتوش بالسي اش مود جمله وما حكيناش احنا على لي دروا داكسي، مي كي نعملوا ال اس ام ال على الفيشي ولا على الريبرتوار كون فيان دو كريي، ديما نلقاو دي دروا داكسي. منين جاو هذوكم؟ سو سون دي دروا داكسي باغ ديفو. droit d'accès par défaut يعطيهم السيستم لاي فيشي كريي والا ريبرتوار، وهو بيدو منين يعرفهم؟ يعني droit d'accès كيفاش باش يعطيهم دو مانيير الياتوار كل مره كيفاش يعطي؟ دونك سي با الكا. فما ماسك موجود ديجا تلقاوه في السيستم، نجمو نبدلوه بالكوموند او ماسك، هو ديجا تكون عنده فالور، ونجمو نبدلو احنا الماسك نتاعنا بالكوموند او ماسك نحطو الماسك جديد نتاعنا. Donc, lors de la création d'un fichier ou d'un répertoire, des autorisations par défaut lui sont affectées. Elles peuvent être affichées ou modifiées par le biais de la commande umask. Voilà, quand تحبوا تافيشيو تحبوا تعرفوا الماسك اللي قاعدين تخدموا به par défaut، تكتبوا umask entrée تعطيكم شنو الماسك نتاعكم. كان تحبوا تبدلوه umask وتحطوا الفالور الجديده اللي تحبوا عليها نتاع الماسك الجديد اللي تحبوا تخدموا به دوغينافون. كيما هنا مثلا بدلت كان هو حاجه بدلته انا او ماسك 022 كيف نحطوا لي 3 شيفر كيما اللي شفناهم قبيليك. كيفاش يخدم السيستم؟ نقولوا باغ اكزومبل احنا الاو ماسك نتاعنا باغ ديفو هو 022، هنا بدلناه احنا او ماسك، قلت له نحب الاو ماسك نتاعي 022. كيفاش هو من الاو ماسك هذاك ينجم يحسب هو من بعد لي دروا داكسي نتاع ريبرتوار والا نتاع فيشي؟ نشوف جوست نفسر من بعد نوريكم اكزامبل. ياخو الفالور نتاع الاماس كيما هوني 022 ينفرسيها. اش معناها ينفرسيها؟ يكتبها اون بينير، اللي كان 0 يولي 1 واللي كان 1 يولي 0. من بعد يعمل اي مع 777 باش يطلع لي دروا داكسي باغ ديفو نتاع لي ريبرتوار، يعمل اي مع 666 باش يطلع لي دروا داكسي باغ ديفو نتاع لي فيشي. باهي نمشيو نشوفوا اكزامبل. باهي قلنا الماسك نتاعنا سي 022. ماسك c'est 0, 2, 2. نكتبوه en binaire 0, 0, 0, 2 c'est 0, 1, 0 و 2 c'est l'autre c'est 0, 1, 0. قلنا ننفرسي donc 1, 1, 1, 1, 0, 1, 1, 0, 1. هذه الماسك نتاعنا انفرسي. باهي قلنا باش نطلعوا دروا داكسي باغ ديفو نتاع فيشي نتاع ريبرتوار نعملوا اي مع 7 7 7. autrement dit c'est le masque كي نعملوا اي مع ال1 دونك ديما الفالور اللي موجوده الفوق هي اللي باش تغلب. كاني 0 باش تعدى 0، كاني 1 باش تعدى 1. جوست باش نفسخ هذايا باش ما تدخلوش بعضكم في لوبيراسيون. Voilà. Donc, autrement dit, c'est le masque. Donc, 1 et 1, c'est 1. كيف كيف هنا 1 1 1 0 1 1 0 1. Donc قاعد le masque inversé نتاعنا. معناها les droits par défaut نتاع الريبرتوار c'est read write execute les 3 1 هذم، read-6 execute les 3 tirés هذم، read-6 execute les 3 هذم. Donc هذوما droit d'accès par défaut نتاع الريبرتوار. نفس الخدمة للفيشي بركة فوز نعملوا اي مع 7 مع 6. دونك هذا سي الماسك نتاعنا انفيرسي. تتذكروا باش نعاود
نفسخ ونعاود نخدم الفيشي. Donc 0, 2, 2, notre masque. 0, 0, 0, 1, 0, 0, 1, 0. On va inverser. نعملوا A مع شكون؟ مع 6 المرة هذه، ما عادش مع 7. 1, 1, 0, 1, 0, 0, 1, 0, 0. Donc c'est read, write, -6, read, -6, -6, read, -6, -6. Donc هذوما les droits d'accès par défaut نتاع fichier. اي فيشي كريي باش تلقاو par défaut les droits d'accès هذوما. تحبوا تبدلوا تزيدوا عليهم تنقصوا منهم وقتها تستعملوا CHmod. Mais par défaut هذوما هما les droits اللي باش يجيوكم selon الماسك اللي عطيناه 0 2 2. نرجع للكور. شفتوها هكا، شفنا اللي كنا نحسبوا فيها احنا read write read read. هكا عندكم في اخر ليني read write read read. كيف اللي حسبناهم الريبرتوار وفسختهم لقينا read write execute read execute read execute. دونك هذوما لي دروا داكسي باغ ديفو. لي ماسك اذا كان باش تخدموا كي من هكا اون ماسك 022 في السيسيون اللي نتوما حالينها، قلتها الغومارك قبل على لي زالياس وعلى برشا حاجات. قلت راهو ولا كي تبدلوا مثلا اون فاريابل دونفيرونمون ولا اللي هو وقتكم راهو كله دو مانيير تمبورير. كي تسكروا السيسيون تاعكم تعاودوا تحلوا باش يرجع للماسك القديم. كان نحبوا نبدلوا دو مانيير بيرمانونت لازمنا نحطوا دون لي سكريبت دو كونيكسيون. انا نحلوا لي سكريبت دو كونيكسيون ونبدلوا باش كل ديماراج يقراها الفالور دو او ماسك اللي احنا نحبوا عليها. مي سي با لوبجيكتيف بور لو مومون. احنا قاعدين نخدموا في السيسيون تاعنا. نجموا تعملوا او ماسك تشوفوا الماسك نتاعكم القديم ومن بعد تبدلوه بالاو ماسك الفالور هذيا تخدموا بيه. اما راهو كان بدلتوا سكرتوا السيسيون باش ترجعوا للاو ماسك القديم. باهي هذوما لي دروا داكسي ستاندار اللي احنا نعرفوهم. ريد رايت اكزيكيوت كيفاش يتعطاو، كيفاش نبدلوا فيهم، كيفاش يتعطاو باغ ديفو، وشنو هما كي تجينا اليس ال شنو كيفاش نجموا نفسروا ثلاثه الاولانيين الثانيين والاخرانيين. فما دي دروا داكسي ايتوندو اللي هما ما نعرفوهمش قبل، كيما الاس يو اي دي، كيما جي يو اي دي والستيكي بيت. مدام نعم سامحني مدام تقول لي ما رجعتش البورتاج. هاي دقيقه بركه. اوكي ميرسي. Voilà. عندنا 3 droits étendus SUID GUID والستيكي بيت. كان تتذكروا وقت اللي حكيت انا في الديابو هذا قلت لكم في البوس الاخرانيه قلت لكم شي يهمكم في الشيفر الاخراني الكات وال2 وال1. هذوكم ان فيت يهموا كي يوليو ما عادش 3 شيفر يوليو 3 4. دونك هذوك الاخراني اللي على اليسار بالكل اللي هو ال4 وال2 وال1 في اخر لينيه في الديابو. هذوكم يهموا لي دروا étendus. باش نشوفوهم واش معناها ساعه ديجا هما. عندنا الاس يو اي دي سي بور سيت يوزر ايدنتيفاير. لو بيت هذايا اذا كانوا بوزيسيوني اترو. قلنا احنا قبيلك قلنا اذا كان عندي الريد والرايت الاكزيكيوت تلقاها اللتر تلقى ار دبليو اكس بلاصتها معناها راهي بوزيسيوني اترو. اذا كان يبوزيسيوني افولس معناها انا ما عنديش الدروا قلنا نلقاو تيغي 6. بالنسبه للدروا ايتوندو كيفاش نعرفوا موجود عندي والا مش موجود؟ إذا كان لو بيت اس يو اي دي بوزيسيوني اترو معناها عندي الحق فيه باش نلقاو اون لتر اس مينيسكول. وين نلقاوها الاس؟ في بلاصة الاكس نتاع البروبريتير دو فيشي اللي هي هذه الاكس هذه. لكن انا ما عنديش الاس يو اي دي ما عنديش الدروا ايتوندو باش تلقاها اكس. كان عندي الحق فيها باش تلقاها اكس، كان ما عنديش الحق فيها باش تلقاها تيغي 6. كان بخلاف الاكس عندي انا دروا اس يو اي دي باش نلقاو بوتيت اس à la place de lettre X du propriétaire du fichier. إذا كان droit X du propriétaire مش موجود قبل معناها عندي تيري 6 في بلاصتو. دونك وقتها باش نلقاو الاس او ماجوسكول. معناها كان انا عندي ديجا X في الدروا نتاع البروبريتير دو فيشي في اليوزر. دونك وقتها باش نلقاوها بوتيت اس. كان لقيناها مينيسكول معناها عندي ديجا X وزدنا عليها الاس يو اي دي. كان اصل الاصيل اليوزر هو عنده تيري 6 معناها ما عندوش دروا ديكزيكوت تلقاوها اس ماجوسكول. باسكو احنا نستعملوا في نفس البلاصه الحاجتين دونك لازمنا هكا ان بتي سيني انديس باش نجموا نفهموا فيه اش كان قبل. فما قبل اس يو اي دي فما اكس وزدنا فوق منها اس يو اي دي
والا ما كانتش ثم اكس وحطينا اس يو اي دي. دونك المينيسكول والماجيسكول نتاع الاس هما يخلونا نفرقوا بيناتهم. باهي هذا كيفاش نجمو نعرفوا الاس يو اي دي موجود والا لا. نفس البرانسيب اللي جاي تو نفسرلكم شو معناها هما توا جوست باش تعرفوا كيفاش تفهموهم موجودين والا مش موجودين. ديجا جي يو اي دي كيف نفس البرانسيب، سي لتر اس مينيسكول اذا كان الدروا اكس موجود، الاس ماجوسكول اذا كان دروا اكس مش موجود. اما انهم منهم الاكس ويت نتاع الجروب ما عادش نتاع اليوزر نتاع الجروب. الاكس هذايا نحكيو عليه هذيك سي جي يو اي دي، هذايا اس يو اي دي، هذايا جي يو اي دي مينيسكول والا ماجوسكول سولون اسكو الاكس نتاع اليوزر والا نتاع الجروب موجوده قبل والا لا. بالنسبه للستيكي بيت نسميوها زاده بيت كولون، هذايا ما عادش نلقاو اللتر اس، نلقاو اللتر تي. التي وين نلقاوها في بلاصه الاكس نتاع الادرس. وكيف كان الاكس موجوده عندي قبل دونك تلقاوها بتي مينيسكول، كان مش موجوده قبل تلقاوها ماجوسكول. دونك هنا فوالا الاكس الاخرانيه نتاع الادرس باش تلقاو فيها بوتي تي والا غران تي. دونك اس يو اي دي بلاصه الاكس نتاع اليوزر اس مينيسكول ولا ماجوسكول، جي يو اي دي بلاصه الاكس نتاع الجروب تلقاو اس مينيسكول ولا ماجوسكول. ستيكي بيت تلقاو في بلاصة الاكس نتاع الادرس تي مينيسكول والا تي ماجوسكول. مينيسكول والا ماجوسكول سولون اسكو كانت عندي الاكس والا عندي ما عنديش معناها تيغي 6. باهي هذا بالنسبة للي لتر كيفاش نجمو تعقلوا عندكم اس يو اي دي جي يو اي دي والا ستيكي بيت. باللي شيفر تلقاو هكا اللينيا الاخرانيه تلقاو بخلاف لي 3 لتر اللي نعرفوهم احنا مستانسين بهم نتاع لي دوا داكسي ستاندار ريد رايت اكزيكيوت، باش تلقاو لتر على اليسار شيفر على اليسار بالكل. يا باش تلقاو أربعة معناها هي الاس يو اي دي، يا باش تلقاو اثنين هي جي يو اي دي، يا باش تلقاو ان هي الستيكي بيت. دونك 4 اس يو اي دي، 2 جي يو اي دي، والان الجي يو اي دي فما شكون عيطو زاد اس جي اي دي، والان هو ستيكي بيت. اذا كان تقول لي ما عنديش واحد بركه عندي كومبينيزون دي دو، مثلا عندي اس يو اي دي وستيكي بيت تقص اس يو اي دي 4 وستيكي بيت 1 دونك باش تلقى 5. كان عندي 3 باش تلقى 4 بلس 2 بلس 1 باش تلقى 7. كان عندي باغ اكزومبل ستيكي بيت وجي يو اي دي باش تلقاو 2 بلس 1 3. كان عندي الاس يو اي دي والجي يو اي دي 4 بلس 2 6. وراهي السوم ديما باش تفرق معناها مستحيل باش تنجم تكون فيها امبيغويتي معناها 4 بلس 2 بلس 1 7 تنجم تفرقها حسبهم هما كان 4 و2 و1 مش باش نقول 5 مع 2 ومش باش نقول معناها مستحيل السوم باش نجمو نغلط ولا 1 بلس 6 ولا ديما كي باش تفرقها باش تصرفها السوم كي باش تصرفها على 4 و2 و1 ما تكون عندك كان كومبينيزون واحدة دونك ما فيهاش مشكلة. دونك هذايا كيفاش نجمو نعرفوا لي دروا ايتوندو كو سو سوا باللي شيفر والا باللي لتر. تو نرجعوا نفهموا شنو ما هما لشنو يصلحوا اون فيت. توا ريد رايت اكزيكيوت نعرفوهم مستانسين بهم من قبل، من الاس يو اي دي ينجم يكون بوزيسيوني على ان اكزيكوتابل هكا على ان بروغرام كون بو اكزيكوتي. دونك لورسكان utilisateur باش نقرا لكم انا اللي مكتوب ومن بعد باش نفسر لكم بيكزامبل باش تفهموا. Lorsqu'un utilisateur lance un programme, ce programme, l'exécutable اللي كنت نحكي عليه, ce programme s'approprie les droits de l'utilisateur pour la manipulation des fichiers et non pas ceux du propriétaire du fichier. احنا في العاده كي نلانسيو بروغرام نلانسيوه باللي دروا اللي عندنا احنا مش اللي عند البروبريتير دو فيشي. كان عندنا الحق في الاكزيكيوشن، كان عندنا الحق باش مانيبيول سيغتان pour manipuler certains fichiers اللي يستعمل فيهم l'exécutable, c'est selon notre droit. كيف نزيدوا الاس يو اي دي en exécutant هذا العادي اللي مستانسين بيه. En exécutant un programme possédant un droit SUID, un utilisateur s'approprie les droits du propriétaire du fichier exécutable de façon temporaire. Ces droits supplémentaires ne sont valables que sur les fichiers appelés par le programme et les opérations effectuées par le programme et que durant le temps d'exécution du programme. نفسر باش تفهموني. مثلا ناخذ اكزامبل حكينا عليه برشا اللي هو الفيشي /etc/passwd.
باهي. هذايا التي بي 5 حليته باش نفسركم بيه. نشوفوا الليني هذه، هذايا فركست بها دروا داكسي نتاع اكزيكوتابل باس دبليو دي. ثم كوموند ما نعرفش ماذا اللي ما استعملتوهاش نتوما بور لو مومون، مي ثم اون كوموند كيما الكوموند ال اس، كيما الكوموند غريب، كيما الكوموند دبليو سي. لي كوموند اللي تعرفوهم احنا، لي كوموند سي كوا؟ سو سون دي زيكزيكوتابل، دي سكريبت حاضرين كون اكزيكوت ديريكتومون. ثم كيف كيف اون كوموند اسمها باس دبليو دي. الكوموند هذيا الاكزيكوتابل هذايا لشنو يصلح؟ كوم سون نون لانديك، باش تبدل به مود باس. دوك ان شاء الله العام الجاي اخ تي 3 هاني تفايلت لكم بالخير وحلت لكم ريونيون اليوم اخ تي 3. كي باش تبدلوا باش تبدلوا مود باس نتاع كونت نتاعكم تستعملوا لا كوموند باس دبليو دي. يستناك يقول لك فو سيسيسي المود باس، يعاود يقول لك ريتايب المود باس نتاعك، صايي تتبدل المود باس. دونك باس دبليو دي سي ان بروغرام، سي ان اكزيكوتابل نستعملوه باش نبدلوا بيه مود باس. باهي نجو توا نشوفوا هنا الفيشي سلاش او تي سي باس دبليو دي، نعرفوه استانسنا بيه وخدمنا بيه، اللي فيه لي ليني فيهم 7 شون، كل اوتيليزاتور عنده ليني كي لو ديكري. parmi les descriptions كنذكروا فما دوزيام شون، فما اللوجين من بعد دو بوان ومن بعد فما الاكس اللي قلت لكم هذيك سي مود باس. الدروا داكسي نتاع كان تعملوا ال اس موان ال توا فيكم ولا جربتوها قبل ولا جربوها من بعد، les droits d'accès ls-l/etc/pass-wd يجيب لي -6 pour dire que c'est un fichier, read write-6 r-6-6 r-6-6. شو معناها؟ معناها هاك الفيشي هذاك /etc pass-wd اليوزر عنده الحق باش يقراه وباش يبدل فيه، والجروب عندهم الحق باش يقراو اكاهو، والاذرز عندهم الحق باش يقراو اكاهو. دونك شكون الوحيد اللي عنده دروا دو رايت؟ هو لو بروبريتير. اللي هو شكون البروبريتير نتاع الاو تي سي باس دبليو دي؟ هو الادمينستراتور، هو الروت الوحيد اللي عنده الحق يبدل في الفيشي. كاش تاخذ بعضها كل اوتيليزاتور ما عندوش دروا داكسي يدخل يبدل ويخرج. دونك الوحيد اللي عنده دروا دو رايت سي لو بروبريتير، سي لو روت، سي الادمينستراتور باش يبدل. مي مالغري سا وقت اللي احنا انا ان طونك سامبل اوتيليزاتور مانيش روت، كي نستعمل ليكزيكوتابل باس دبليو دي باش نبدل مود باسي، عندي الحق معناها باش نبدل المود باس نتاعي في الفيشي او تي سي باس دبليو دي كوم سي عندي دروا دو رايت. اخ انا في الحقيقه ما عنديش، انا ان طونك سامبل اوتيليزاتور مانيش بروبريتير، يا باش نكون في الجروب بريمير نتاع الروت نتاع البروبريتير، يا باش نكون في الادرس واحده منهم، يا هنا يا هنا. في الحالتين ما عنديش الرايت، عندي كان الريد، عندي الحق باش نقرا الفيشي مي ما عنديش الحق باش نبدله. مي مالغري سا فما حاجه تعكس اللي هي كي نستعمل لا كوموند باس دبليو دي نجم نبدل مود باسي، معناها كوم سي عندي دروا دو رايت على الفيشي. بور سي با الكا. شكون اللي خلاني نعمل هكا دون مانيير تومبورير جوست باش نبدل مود باسي اكا ومن بعد ما عادش نجم نبدل حتى شيء فيه لو فيشي؟ سي لي دروا داكسي. هاني كي عملت ال اس مو ال، هي بيسكو سي اكزيكوتابل سي اون كوموند تقراها تحت اليوزر بين، عملت البايب غريب كوموند دبليو باش جوست نفركس الكلمه بيد، هذه الكل تعرفوه مش نفسروا مستنسين بيه. دونك هذه الكل عملته باش شفت المود باس نتاع الباس دبليو دي لقيتها ار دبليو اس ار-6 x ار-6 x. ايش معناه؟ الجروب والادرس عندهم read execute، لو بروبريتير عنده اللي هو الروت عنده read write، وش عنده اخر؟ عنده petit s minuscule. شو معناها s minuscule؟ معناها عندي الاس يو اي دي ديجا خاطر ثم اس، وبيسكو minuscule معناها عندي ديجا قبلها الاكس. كان جات اس ماجوسكول لهوني راني قلت عندي كان الاس يو اي دي كها، ما عنديش اليوزر ما عندوش الاكس. باهي الاس هذه سي غراس للاس هذيا كو انا نجمت كي نستعمل ليكزيكوتابل هذا باس دبليو دي جو مابروبري لي دروا دو بروبريتير نتاع ليكزيكوتابل اللي هو باس دبليو دي اللي هو الروت جوست دو مانيير تومبورير وقت ليكزيكوسيون تاع لا كوموند هكا. Donc, s'approprie les droits du propriétaire du fichier exécutable durant le temps d'exécution du programme. Ou qui n'est les droits d'accès تاع البروبريتير. Donc, وقتها نجم نستعملهم على الفيشي اللي عيط لهم هالاكزيكوتابل. الفيشي اللي عيط له الاكزيكوتابل هذايا هو او تي سي باس دبليو دي. دونك نجم ناخذ لي دروا اللي هو عنده هنا عنده الرايت
دونك نجم نكتب نبدل مot de passe هكا هو من بعد je quitte. Donc c'est grâce للاس هذيك que انا خديت d'une manière temporaire lors de l'exécution de l'exécutable هذايا les droits نتاع البروبريتير de l'exécutable اللي هو لهنا عنده read write والاس، والنجم زاد كيف ناخذ لي دروا نتاعو على لي فيشي اللي عيط لهم الاكزيكوتابل كيما هوني ولات عندي الرايت. كملت بدلت موت باسي ساي تو ما عادش نجم نبدل حتى شيء في الاو تي سي باس دبليو دي. هذاك اش نقولوا احنا الاس تجي على اكزيكوتابل. نعاود نقرا لكم تو الجمله. En exécutant le droit SUID permet de prêter justice d'une manière temporaire à un utilisateur de façon temporaire des droits supplémentaires par l'intermédiaire d'un programme, d'un fichier exécutable qui mahoni PASWD. En exécutant un programme possédant un droit SUID, un utilisateur s'approprie les droits du propriétaire du fichier exécutable durant le temps d'exécution du programme. Ces droits supplémentaires ne sont valables que sur les fichiers appelés par le programme, qui mahoni عيط l'ETC PASWD مش على n'importe quel fichier, كان على les fichiers اللي يستعملهم le programme. Et les opérations effectuées par le programme et que durant le temps d'exécution du programme. Normalement, واضح. Donc, comme exemple, un utilisateur peut changer son mot de passe et écrire dans le fichier /etc passwd malgré qu'il n'a pas le droit d'écriture à le fichier هذاك. Donc, la question c'est quoi? هي كانت هذه exercice 3 متاع TP5. اللي نعطيو لكم بعد الكور إن شاء الله. Quelles sont les permissions attribuées au fichier user_bin passwd اللي هما هذوما. Analyser la signification de ces droits d'accès اللي كنت أنا نفسر فيه. باهي نرجعوا للشابيتر نتاعنا. دونك هذه الاس يو اي دي شنو معناها؟ الجي يو اي دي يجي على اكزيكوتابل ويجي على ريبرتوار. كيف يجي على اكزيكوتابل سي نفس البرانسيب نتاع الاس يو اي دي، s'approprier les droits d'une manière temporaire. بقينا انا هما les droits c'est sur un fichier exécutable, le GUID est similaire au droit SUID vu précédemment, sauf qu'il donne à un utilisateur les droits du groupe auquel appartient le propriétaire de l'exécutable et non plus les droits du propriétaire. SUID, il salve d'une manière temporaire les droits du propriétaire et GUID, il salve d'une manière temporaire les droits du groupe auquel appartient le propriétaire de l'exécutable. Mais c'est le même principe. C'est normal, il y a les droits du groupe. على خاطر الجي يو دي قلنا سي اس في الاكس نتاع الجروب ماهيش اس في الاكس نتاع البروبريتير. هذا اذا كان على اكزيكوتابل دونك شفناه. اذا كان اتريبيو ان ريبرتوار دونك اشاك فوا كان utilisateur il crée معناها ان فيشي على الريبرتوار اللي عليه الجي يو دي. Le fichier appartiendra au groupe du propriétaire du répertoire et non pas au groupe du propriétaire du fichier. سهله راه جوست اقراو الجمله وركزوا معاها شوي. عندي انا ان ريبرتوار lorsque je crée un fichier فيه. Donc, N en tant qu'utilisateur, je vais appartenir donc au groupe du propriétaire du fichier. إذا كان جاء عندنا GUID attribué au répertoire, donc le fichier va appartenir au groupe du propriétaire du répertoire. بالنسبة توا للستيكي بيت. الستيكي بيت يقولنا يجي lettre T في الإكس الخلانية متاع الأدرس. إذا كانوا بوزيسيوني على exécutable وإلا répertoire. إذا كانوا وهو جينيرالمون نلقاو على ريبرتوار مكثر ستيكي بيت نلقاو على ريبرتوار. إذا كان لقيناه بوزيسيوني على ان فيشي اكزيكوتابل il va permettre de laisser le fichier l'exécutable هذايا en mémoire même après la fin de son exécution pour pouvoir être relancé plus rapidement. معناها ما عندناش حكاية s'approprier les droits du propriétaire ولا s'approprier les droits du groupe du propriétaire, c'est pas le cas, c'est حاجة أخرى, c'est principe آخر. إذا كانوا positionnés à trop على un fichier exécutable يخليه في الميموار باش من بعد إذا كان نحبوا نلانسيوه مرة أخرى il sera relancé d'une manière plus rapide. اللي تهمنا أكثر هي sur un répertoire. إذا كان sticky bit il est positionné à la répertoire, il permet d'interdire à tout utilisateur de supprimer un fichier dont il n'est pas le propriétaire quels que soient ses droits. نعطيكم exemple باش تفهموا أكثر. نرجعوا للتي بي. Le fichier, le répertoire /tmp.
استعملناه قداش من مرة، قلنا فيه لي فيشي temporaire كي تعملوا ls-l/tmp تلقاو نجمو ديريكتومون من غير الجراب ls-l/tmp تعطيكم لو ريزولتا. لي دروا هذوما نتاع /tmp rwx rwx rwt. اش معناه؟ الناس الكل عندها اليوزر والجروب والادرس، عندهم الريد والرايت والاكزيكيوت تي مينيسكول معناها ثم قبلها اكس. الناس الكل عندهم دغوا ديكريتور في هالريبرتوار هذا. كي زدنا عليها بوتي تي شنو معناه؟ لكن جات من غير البوتي تي RWX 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 معناها أي واحد عنده الحق باش يبدل نامبورت كال فيشي والا باش يسبريمي نامبورت كال فيشي تحت /tmp. معناها باش تدخل بعضها، مثلا احنا /tmp عندنا 5 يوزر، مثلا احنا دخل واحد منا الى كريي ان فيشي نتاعو هو حطه، نجي انا من بعد باسكو عندي انا لي دروا الكل نجي نبدلو الفيشي نتاعو ولا نجي نسبريمي نعمل له سوبريسيون. دونك ماهوش حل كي من هكا. هذاك علاش احنا حطينا ستيكي بيت بوتي تي باش هكاكا اي واحد يحب يسبريم ان فيشي والا يموديفي ان فيشي ماهوش نتاعو، هو عنده دروا دو رايت يبو الفير مي جوست على لي فيشي نتاعو هو. هكا الناس الكل عندنا دروا دو موديفيكاسيون اي دو سوبريسيون في الريبرتوار مي على فيشيات نتاعنا. كوم سي قاعد يحط في دي ليميت معناها في pour que les utilisateurs se respectent l'un l'autre. معناها جوست كل واحد عنده الحق باش يكتب ما يبدل والا يسبريمي لي فيشي نتاعو هو هكا، وما عندوش الحق باش يمس والا يموديفي والا يسبريم ان فيشي ماهوش نتاعو. Donc le droit sticky bit permet d'interdire à tout utilisateur sauf le root de supprimer un fichier dont il n'est pas le propriétaire quels que soient ses droits حتى كان هو عنده الريد والرايت والاكزيكيوت. Si le répertoire en question est accessible en écriture par n'importe quel utilisateur, qui m'a le cas /tmp, le sticky bit protège tous les fichiers d'une suppression ou modification de la part d'un utilisateur autre que son propriétaire. يعني comme si يمشي à l'encontre des droits de right اللي عندنا. عندك الحق بي جوست على حاجتك انت، على فيشياتك انت، نتاع غيرك لا. دونك هذايا بالنسبة للستيكي بيت. Normalement هذوما هما دونك لي دروا داكسي ستاندار شفناهم. كيفاش نجمو نفهموهم، كيفاش نجمو نفرقوهم على بعضهم، كيفاش نجمو نبدلوهم بالسي اش مود، لي دروا داكسي بار ديفو بالاو ماسك اي لي دروا داكسي ايتوندو، كيفاش نجمو نعقلوهم وشنو هما السينيفيكاسيون نتاع كل واحد فيهم. ما نعرفش سي سي كلير او نو. كيف على l'exemple نتاع /tmp تبع tp هذاك question numéro 2 في l'exercice 3. Quelles sont les permissions attribuées au répertoire /tmp؟ هما هذا. Analyser la signification de ces droits d'accès هو هذا. دونك نجمو من بعد تجربوا في عقلكم ال اسمو ال تشوفوهم لي دروا داكسي تجربوا اكسيتيرا. داكور سي كلير؟ نعم مدام بربي ما فهمتش بالكدا نتاع الجروب تاع GUID الاخرى اللي فسرتها لنا هذه حقيقة ما فهمتيش بالكدا. باهي باش نقرا لكم جمله ونفسرها بشوي بشوي. Si le GUID إذا كان attribué un exécutable فهمنا فيه c'est bon. لكن نلقاو GUID attribué à un répertoire. Et en tant qu'utilisateur, je vais créer un fichier تحت الريبرتوار. باش نعطي اسامي. الريبرتوار اسمه rep والفيشي اسمه f1. عندي un répertoire rep positionné عليه GUID. باهي أنا je vais créer un fichier f1 تحت الرep. D'accord? Le fichier, il va appartenir au groupe du propriétaire du répertoire. احنا في العادة لكن عندي un répertoire rep وعندي un fichier f1. Lorsque je crée le fichier f1 تحت le répertoire rep في العادة ما عندوش GUID le répertoire. Le fichier, il va appartenir
au groupe du propriétaire du fichier. C'est logique. Et là, je vais créer un fichier et le propriétaire MTO. Donc, le fichier, il va appartenir au groupe du propriétaire du fichier. Donc, on a كل fichier a trois groupes de droits d'accès. Le user, le groupe primaire de le propriétaire ou le others. En tant que propriétaire de fichier, tu as créé un fichier, c'est normal, le fichier, il va appartenir للجروب نتاعك للجروب du propriétaire du fichier. هذا العادي. لكن احنا نزيدوا جي يو اي دي للدروا داكسي نتاع الريبرتوار ما عادش يصير هذا. Lorsque je crée le fichier F1 تحت le répertoire REP, le fichier F1 il va appartenir au groupe du propriétaire نتاع الريبرتوار بيدو مش نتاع البروبريتير du fichier. ما اوضحش من هكا، جوست ركز معاها شويه. فما اون بتيت نيونس نجم حتى تحط قدامك ورقه، حط ان ريبرتوار، صور ان فيشي، جو في كريي لو فيشي. اذا كان انا في العاده ما عنديش جي يو دي بوزيسيوني على الريبرتوار، لو جروب نتاع الفيشي سورا هو بيدو لو جروب بريمير نتاع البروبريتير دو فيشي. لكن زدنا جي يو دي بوزيسيوني على الريبرتوار يولي الفيشي il appartient للجروب نتاع البروبريتير du répertoire et non pas le groupe du propriétaire du fichier. C'est clair, madame, merci. C'est clair. Voilà. Ben, نجيو أنا قلت لكم الاس يو دي يجي على اكزيكوتابل على بروجرام، الجي يو دي يجي على اكزيكوتابل وريبرتوار، والستيكي بيت يجي على اكزيكوتابل وعلى ريبرتوار، ومكثر يصلح اكثر معناها الفائده نتاعو هو على ريبرتوار. بالنسبه للتي بي 5، التي بي 5 فيه exercice 1 exercice 2 et exercice 3. Exercice 3 déjà عملنا منه deux questions باش فسرت لكم ديجا انا الاس يو اي دي والستيكي بيت. باهي نرجعوا للاكزرسيس. فيه راهو التي بي هذايا فيه مثلا هوني هذايا مثلا lister les permissions des fichiers du répertoire personnel كي يقولك عاد pour lister les permissions c'est ls-l ما تمشيش مخكم لبعيد معناها c'est ls-l qui permet de lister les droits d'accès. فما دي كوموند تعرفوهم كيما مثلا chmod هذه، فما دي كوموند كيما هنا change owner pour changer le propriétaire، change group، فما les attributs des fichiers change attribute. معناها فما دي كوموند شوفناهم احنا في الكور، وفما دي كوموند باش تشوفوهم في التي بي. باهي باش نشوفوا l'exercice 1 mais ماهمش صعاب راهو لي كوموند اللي ماهمش حاجه صعيبه. Donc on va lancer une session shell en tant qu'utilisateur simple utilisateur مش root مش administrateur. On va créer un répertoire et un fichier. Le répertoire باش نسميوه tp3.1، الفيشي بسميوه tp3.2 وين تحت الريبرتوار personnel. Donc هذاك اش عملت make dir pour créer le répertoire سميناه tp3.1 تحت الريبرتوار personnel نتاعي /home/dorsal. Tâche pour créer le fichier tp3.2. عملت ls-l باش شفت شنو هما les droits d'accès نتاع tp3.1 تاع الريبرتوار. شفتوها كي بدا ريبرتوار petit d directory يبدا fichier tp3.2 قناع-6. هذوما les droits d'accès. Donc quelles permissions ont été attribuées par défaut au fichier et au répertoire créé ci-dessus. خاطر احنا هنا juste on a créé ما عطيناش des permissions. Donc هذوما les permissions par défaut. Le répertoire RWX RWX RX ou le fichier RWR user group others user group others. باهي هنا باش نعملوا عكس اللي عملناه في الكور. في الكور شو عملنا؟ عندي الماسك نحب نطلع لي دروا داكسي بار ديفو، هنا عملت اوبيراسيون بالعكس. عندي لي دروا داكسي بار ديفو نحب انا نطلع الماسك. هو نجموا نطلعوه الماسك راهو بسهوله، قلت لكم ثم لا كوموند او ماسك، تعملوا او ماسك اونتري تعطيك الماسك اللي تستعمل فيه. مي جوست انا قبل ما تفيشيوه باش تشوفوا اسكو فاهمين والا لا، فو فيريفيي قبل اعملوا نتوما الكالكول نتاعكم. اوبيراسيون انفيرس اللي عملتها انا قبيليك. انا قبيليك خديت الماسك انفيرسيتو باللي زيرو رديتو بينير، انفيرسيت لي زيرو لي 1، عملت اي مع 666 للفيشي ولا تخليه هو بيدو معناها اي 777 معناها تخليه هو بيدو. دونك باش تطلع لي دروا داكسي بار ديفو نتاع الريبرتوار. هنا العكس، تحطوا لي دروا داكسي
وتطلعوا وتحطوا 777 ولا 666 وتطلعوا الماسك. هو الماسك تطلعوا ديريكتومون ديجا من الدروا داكسي بار ديفو نتاع الريبرتوار، خاطر قلنا هو بيدو، قلنا كي تعمل اي 777 سي لا ميم شوز. دونك جوست هنا لي بيرميسيون اللي باش تلقاوهم لهنا تعكسوهم، اللي كان ان خاطر سي انفيرسي اوبيراسيون اي مع الانفيرسي. دونك 000 000 وعندنا هنا لي 101 تولي 010 دونك سي 2 سي هذيك هي 002. نفس الكيستيون بوتيتا جربوا في عقلكم انتم ورقه وستيلو، اللي مش فاهم ولا مازال من الاول ولا كان مازال يعكس نجم ورقه وستيلو مي سهله ما فيها حتى شيء. نفس الكيستيون بوتيتا باش نعاودوها اما شيل ان طونك روت. علاش انا مرتين عاودتها الكيستيون؟ خاطر مره عملت تي بي كل جميع شلقات، واحد يقول لي الاو ماسك هذايا 002 والناس تقول لي الاو ماسك 022 في بالنا فما مهم مش غلطه اون فيت جوست على خاطر فما جماعه حالين سيسيون روت وجماعه حالين سيسيون طونك سامبل يوتيليزاتور. دونك الخلاصه من هذا الكل اللي الاو ماسك بار ديفو نتاع سامبل يوتيليزاتور ديفير من الاو ماسك نتاع الروت. نحكي على بار ديفو الاو ماسك ديفير ما بين سيسيون روت وما بين سيسيون يوتيليزاتور. ونجم انا راه يوتيليزاتور اكس نعمل الاو ماسك نتاعي اللي هو ديفير من الاو ماسك نتاع يوتيليزاتور ايغريك. داكوغ ماناش سونسي يكون عندنا نفس الاو ماسك، مي هذايا ديجا الاو ماسك اللي يعطيه السيستيم لور دو لانستالاسيون انستالينا ما بدلنا حتى شيء، مازلنا في الاو ماسك. الاو ماسك نتاع الروت ديفير من الاو ماسك نتاع لي سامبل يوتيليزاتور. كيف اوبيراسيون انفيرس. هوني في الكيستيون 3 عطينا كيما في الكور اون فيت هنا نعطيكم انا الاو ماسك وتطلعوا لي دروا داكسي نتاع الفيشي والريبرتوار. باش نجربوا واحده باش هناش عندنا ديك الزيرو الاخرانيه نتاع لي دروا داكسي ايتوندو. دونك عندنا 027 نحبوا نطلعوا الفيشي والريبرتوار 027 027 027 باهي نكتبوها اون بينير 0 0 1 0 1 1 1 باهي نعكسو 1 1 1 1 0 1 0 0 0 باهي. قلنا اي مع السات معناها هما بيدهم لي دروا نتاع الريبرتوار باش نعملوها اي 7 اوترومون دي هو بيدو الماسك سي لا ميم شوز. دونك يقعد لنا الماسك نتاعنا هذا اللي هو ريد رايت اكزيكيوت ريد اكزيكيوت 3-6 والا باللي شيفر هذيا 7 هذه 5 وهذه 0 به 750 فوالا لي ريبرتوار 750. نمشيو للي فيشي ناخذوا الماسك نتاعنا انفيرسي اللي هو هذا ال 111 ال 101 و 000 زايد باش نفسخوه سي لو ميم مع 6. دونك هذه تتنحى هذه تتنحى هذه تتنحى يوليو دي 6. دونك عندنا 111 110 100 دونك عندنا RW6 R66-6 ب autrement dit هذه 6 هذه 4 وهذه 0 640 فوالا لي فيشي 640. وعندكم حتى لي زوبيراسيون اللي كنت انا نفسر فيهم موجودين بالديتا شفتهم 10 على الكل لا محاله حطيته الا جوست اكزامبل واحد باش تفهموا بيه كما فسرت. دونك كيف سهله نفس لي زوبيراسيون جوست باش تثبتوا اللي نتوما فاهمين وتعملوا لوبيراسيون صحيحه. باهي كيف لا كومون هنا l'exercice 2 écrire une ligne de commande en utilisant chmod avec des caractères pour attribuer les permissions suivantes. دونك عندنا نحب انا نستعمل chmod باش نعطي البيرميسيون هذه وهذه الاربعه هذوما فات. داكوغ
هنا ما نجمش نستعمل بلوس والموا، خاطر باش نستعمل بلوس والموا معناها يا باش نزيد على دي بيرميسيون قدم يا الموا باش نقص من دي بيرميسيون قدم. انا ما عنديش فكره على لي بيرميسيون قدم. مثلا تنجم توسع بالك تشوف لي بيرميسيون تاع الفيشي شنو ناقصني، مثلا هو كان فيه نقصو كان الاكس على انت حاجتك بيه، تمشي تقول له ساش مود يو بلس اكس مثلا. اور سي با الكا، ما عندناش فكره، دونك نجم نستعملو كان الايغال اكزاكتومون ايغال. دونك هنا عندنا سي مود الاو سي ايغال ار دبليو اكس فيرغول الجي سي ايغال ار دبليو اكس والاذر سي ايغال ار اكس. هوني مثلا سي اش مود او ايغال ار دبليو اكس، وبسكو الجروب والاذرز كيف كيف عندهم كان الريد، دونك حاطين مع بعضهم فيرغول جي او ايغال ريد اكسيتيرا. دونك هذايا سي لي بيرميسيون اكزاكتومون ايغال. دونك نورمالمون هذوما هما اللي نحب. نعم مادام ظهر لي ما فماش راه بارطاج ديكران. من وقتاش ما فماش بارطاج ديكران؟ ملي كملت لوبيراسيون. ملي كملت لوبيراسيون ما حكيتش حاجه كبيره، قلت لكم هذوما لي زيكزامبل. فوالا قبيلك قاعده بعد لوبيراسيون نوري فيكم في الفيريفيكاسيون تاع لا ريزولتا. قلت راهو الريبرتوار اللي حسبناهم 750 الفيشي سي 640. قلت لكم فما لي زوبيراسيون هنا عطيت على اكزامبل باش تنجموا تتبعوا بيه، وهذوما زوز نجموا تعملوهم وحدكم كيف كيف فو فيريفي لي ريزولتا هذوما. هنا ثم l'exercice 2 قلنا on veut attribuer les droits d'accès هذوما الأربعة اللي بالكحل. الأزرق سي لا كوريكسيون، اللي بالكحل نحبوا نستعملوا سي اش مود باللي لتر. دونك سي اش مود قلت ما نستعملوش بلوس وموا لهنا خاطر يحب اكزاكتومون لي دروا هذوما، والبلوس والموا يا باش تزيد يا باش تنقص على لي دروا داكسي قدم. احنا نحب اكزاكتومون لي كوموند دونك لي دروا. دونك سي اش مود او ايجال ار دبليو اكس على خاطر او عنده ار دبليو اكس فيرغول الجروب عنده ار دبليو اكس دونك جي ايجال ار دبليو اكس فيرغول الادرس ار اكس اكاهو خاطر ما عندوش الدبليو. نجمو هنا راهو نلمو باسكو الجي الاو والجي عندهم نفس لي دروا ار دبليو اكس، كنا نجمو نعملو او جي ايجال ار دبليو اكس نلموهم مع بعضهم او جي ايجال ار دبليو اكس فيرغول او ايجال ار اكس كيما هوني بالضبط. كيما هوني لمهم مع بعضهم الجروب والاذرز خاطر عندهم نفس لي دروا الريد. دونك سي اش مود او ايجال ار دبليو اكس والجروب فيرغول الجروب والاذرز ايجال ار، كنا نجمو نحطوهم فرقي فيرغول جي ايجال ار فيرغول او ايجال ار. داكوغ دونك كاو نورمالمون هذه اللي الحاجات اللي نحب نفسرهم هنا في التي بي. وكالعاده هنا شنو هذا l'objectif من الكيستيون هذه مثلا que seront les permissions en caractère des fichiers script 2, script 3, script 4 ayant les permissions respectives 4777, 4677 et 2151. Vérifier les résultats obtenus sur machine. Donc هوني قبل ما تجربوا على الماشين احسبوا وحدكم الساعة واحسبوا وحدكم ومن بعد vous vérifiez sur machine. دونك هنا باش تعرفوا وقتاش تحطوا الاس المينيسكول والاس ماجوسكول. شفتوا هنا اس ماجوسكول هنا اس مينيسكول هنا اس مينيسكول. علاش؟ خاطر تو ديبون عندك الاكس ديجا ولا ما عندكش. دونك هنا تخدموا وحدكم ومن بعد تفيريفيو. كاو نورمالمون سي بون. سي كلير؟ وي. كهو باهي. دونك كالعادة بعد الريونيون نبعث لكم توا هكايا شابتر 3 كملناه باش نمشي نحي انا من الجروب نتاعكم. فما في البارتي فيشي شابتر 3 بارتي 1 و 2 حاجة هكا. دونك باش نحي هذاك باش نحط شابتر 3 كملناه توا الكل بلي دروا داكسي بلي بارتي الكل. ونبعث لكم لينونسي نتاع تي بي 5 والكوريكسيون نتاع تي بي 5 زادا كيف كيف اخدموا ومن بعد شوفوا الكوريكسيون. وفما حاجات كيما قلت لكم جربوا ورقه وستيلو ساعه قبل ومن بعد شوفوا بالضبط نتوما فاهمين ومن بعد vous vérifiez les résultats sur machine. كهو نورمالمون سي بون. عندكم شي دي remarques des questions؟
باهي كهو يعطيكم الصحة وإن شاء الله رمضانكم مبروك. ميرسي ميرسي مدام. مبروك. سلامة. سلامة.